السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم كاينه حله شابه، رانا في ال marché تاع البالا تاع les ors. Les ors قال لي هنايا à partir de 120 mille هكا، كل واحد قال لي le prix تاعه. راه عنده من القنت نهيته في ال gris، تشوفوا هذاك البدله تاع les ors الاول حتى للتالي، ها هما هنايا تاني عنده صوالح شابين. Donc انا غادي نروح نوريكم اللي راهم معلقين parce que هكا ما غاديش نقدر نوريكم. كاين تاني كاسكيطات كيما هاك، كاين كيما هاك les ors. شوفوا هادو les ors تاع الخارج يجو شابين، يجو classe. شوفوا هذا ال grenat شعر شباب جاي كيما la mousseline، عنده تاني ال vert كيما هكا، عنده ثاني هكا. شوفوا ثاني هذا rouge brique شعر شباب، كاين هكا في ال bleu، كاين كيما هكا ثاني هذا جاي كي الفينا، كاين هكا ثاني هذا شعر شباب يهبل هذا، كاين ثاني هاك. شوفوا هاد le gris شعر شباب، هادو تعرفوا اللي تكون classe وتحصيلها، تعرف هذا تاع قطيفه، تعرف كيفاش تماريي les couleurs وكاع، يخرج لها روعه. شوفوا هذا شعر شباب ثاني، كاين ثاني هكا هذا carrément في ال blanc، تقدروا ديروه في الوسط وديروا معاه les cache-rideaux. كاين ثاني هكا هذا يجي معايا مع les salons اللي يكونوا مخدومين ب la chenille. كاين كيما هاك شيرات. سمحوا لي على الغياب parce que كنت نفسه، c'est pour ça كنت محبسه باش ندير التصوير. بغيت نفهمكم علاش كنت محبسه، على غالب كنت عاد كي ولدت وكلشي، donc c'est pour ça ما كنتش نصور، ماشي غير هكاك غبت على اليوتيوب. Voilà، donc كيما راكم تشوفوا غادي نزيد ندير لكم جوله واحده اخرى عن مول الكتان تاع العرايس.